بالنسبة لبعض الشباب، يعني هسه انت شايل لك جنطة ومخلي بيها فلوسك وشغلاتك، ماكو مشكلة. بس لما تشيل لك جنطة شكبرها وشقدها وبيها سير كأنها جنطة مال بنات، هاي ما تليق بيك، ترى عيب. يعني تريد تشيل لك جنطة، شوف لك جنطة صغيرة بقد كف الايد، خلي بيها شغلاتك وكلش طبيعي. بس لا تحاول تقلد سوالف البنات. يعني يجوز انت ما تدري، يجوز انت تقول والله اواكب الموديل وهاي الشغلات، بس مو كل شي موديل يرهم الك. انت شاب، اختار شغلات تليق بالشباب. احنا ننتقد البنات اللي يقلدن سوالف الولد، ونفس الوقت ننتقد الولد اللي يقلدون سوالف البنات. ندري حرية شخصية وهاي الامور، بس مو هيك الحرية الشخصية. زين عيني، فالمصلحتك لا تسوي هاي السوالف.